اروح اروح تشوف كيفاه الكاطو هذا بزاف سهل وبنين في نفس الوقت. جيبوا زوج حبات بيض وزيدوا له 100 غرام تاع سكر، شوية تاع ملح، ونخلطو نضربو بال batteur حتى يولي يطلع بيض، ومن بعد نزيدوا له 100 ملي تاع حليب ونخلطوه، ونزيدو له 50 ملي تاع زيت ونخلطوه نضربوه بال batteur باش يتخلط مليح ويطلع. كي نكملو نجيبو 170 غرام تاع فرينة، sachet تاع خميرة حلويات، و40 غرام تاع لوز مرحي حمروه من قبل في ال four، واللي حاب يدير بالكاوكاو ماشي مشكل، تصلح وتجي فاني بنينة. نخلطوه مليح حتى توجد العجينة تاعنا. نجيبو ال moule ندهنو بالزبدة ونعمروه بالعجينة تاعنا، نطرفوها مليح ونديرو فوقها اللوز effilé كيف كيف حمرناه من قبل، و bien sûr وجدنا من قبل la crème pâtissière تاعنا تاع لذز. الخطرة هذه درنا لكم تاع الشيكولا، حطوها في la poche تاعنا ونجيو نديرو الخطوط من فوق ب la crème pâtissière كيما هكذا. قالنا نحطوه في ال four على 170 درجة حوالي 50 دقيقة. الكاطو تاعنا راه واجد، شوفوا كيفاه راهو يشهي من البعيد. نقصلكم طرف باش تشوفوا كيف راهو من الداخل. قلت نقصلكم طرف برك بالصحة وكينا نذوقوه. الله يبارك ما شاء الله. الوصفة هذه جربوها وردوني بالخبر، بزاف سهلة سريعة وبنينة، لذز اللذة easy.